كيما لو كان يقولوا لك عندك voyage، انت تخيري la destination، انت تخيري واحد تديه معاك. ندي بنتي. صح، وين ال voyage هذا؟ La Turquie. علاش خيرتي ترك؟ Parce que ما حوستهاش مليح، j'ai été trois fois ما حوستهاش مليح. نروح لمكة ونكون مزوج، وكي نعتمر يقبض لي ربي روحي لتما. شكون هو الانسان اللي راك حاب تروح؟ كاين يا يما يا المرأة ديالي. كندا وندي معايا العجوز. علاش كندا؟ Parce que الشيخ كي يشوف العجوز جات يجي موراها، ما يقعدش وحده هنا. صح، علاش خيرت la destination تاع كندا؟ كندا parce que c'est un pays اللي تقدر تعيش فيه comme un jeune، تقدر دير فيه كيما نقولوا واحد يقدر يحقق les rêves ديالو. انا بالنسبة لي خير مكة ان شاء الله. علاش مكة؟ ان شاء الله يحقق لها حلمها ديما ان شاء الله. Je voyage، نروح لفرنسا ونولي وتونس. Non، شابه ترك، شابه شابه. ان شاء الله ربي يكتب لك ان شاء الله انت وبنتك. ما قلتلناش حق علاش بنتك؟ نعم. علاش خيرتي بنتك؟ ندير ربي وهي. كريم خير يما، عندي واش كاين في الدنيا هذه، عندي يما برك. وين تديها؟ نديها ان شاء الله بربي تضرب حجه وراها في قلبها، تضرب حجه، نديها تضرب حجه. يا اخو حاب نروح المالديف، والله حاب نروح المالديف وحاب نروح شغل مع المرأة تاعي، شغل كيما يقول لك ورا الزواج ورا الزواج. اسمع، مازال ما على بالك شكون راح تديها؟ مازال المرأة مازال. خيرت المالديف parce que شغل بلاصة مش رايح عليها من قبل وبلاصة شابة بزاف، وخيرت المرأة parce que انا مجوز مع اصحابي رايح مع دارنا كما يقول لك، رايح مجوز بزاف سمي.